عندما يشتد الصراع بين الحق والباطل يشتد الامتحان وتلتهب المواقف وتختبر العقائد. عندما يصعد خط يزيد صراعه وعداءه ووحشيته وهدفه لمحو الإسلام، لا بد أن يستجمع خط الحسين أنصاره وقواه للدفاع عن الإسلام. في ليلة 10 من المحرم نعلن تجديد العهد والولاء لرجل خرج من قم اسمه الإمام الخميني، دعا الناس إلى الحق أسوة بجده الحسين، قاد خط الحسين في زماننا، أقام نظام الإسلام والولاية وألقى الحجة على كل المسلمين. ونجدد العهد والولاء لخليفته السيد الخراساني ولي أمر المسلمين سماحة الإمام الخامنئي حامل راية محمد وعلي وفاطمة، شاهر سيف الحسين في زماننا، إمام جبهة الحق والمقاومة، قائد يقود المنازلة الكبرى مع جبهة يزيد المتمثلة بأمريكا وإسرائيل ونظام آل سعود والدول الرجعية والغرب والإرهاب، يقود المعركة ببسالة علوية وإرادة حسينية وشجاعة عباسية وصرخة زينبية. كفه الأيمن يحمل بشارة أمل بالفرج والظهور القريب. القائد الحسيني الخامنئي لو جاء في يوم من الأيام وقال لنا أنتم في حل من بيعتي، أنتم عراقيون لا شأن لكم بنا، أنتم لبنانيون لا شأن لكم بنا، أنتم بحرينيون لا شأن لكم بنا، أنتم فلسطينيون، أنتم يمنيون لا شأن لكم بنا. العدو لا يريد إلا رأس الجمهورية والولاية. سنقول له كما قال أصحاب الحسين للحسين عليه السلام وهم من أوطان ومدن وعشائر مختلفة في مثل هذه الليلة: يا سيدنا يا قائدنا، والله لو نعلم بأننا نقتل ثم نحرق ثم ننشر في الهواء ثم نحيا من جديد يفعل بنا ذلك 1000 مرة ما تركناك يا ابن الحسين يا ابن الزهراء. في ليلة 10 من المحرم نجدد أيضا البراءة واللعن والعداء والحرب ضد خط يزيد، أمريكا، إسرائيل، آل سعود، الغرب، الإرهاب، البعث، النفاق. ونجدد رفضنا للمساومة والمداهنة والركوع والخنوع والتطبيع والاحتلال مع أي عنوان من عناوين خط يزيد وجبهة الباطل. ولو قيل لنا ألا تبالون بالقتل؟ ألا تبالون بالحصار؟ ألا تبالون بالتجويع والتهديد؟ ألا تبالون بالتسقيط والتحريف والاستهزاء؟ لقلنا لهم قول علي الأكبر عليه السلام: أولسنا على الحق إذا لا نبالي، أوقعنا على الموت أم وقع الموت علينا؟ ولو قيل لنا لكم الأمان ولكن اتركوا الولاية وجبهة المقاومة والإسلام، لقلنا لهم كما قال العباس عليه السلام للشمر عندما أعطاه الأمان لكي يترك الحسين: لعنك الله يا شمر ولعن أمانك، تؤمننا وابن رسول الله لا أمان له. ألنا الأمان اليوم والمقدسات لا أمان لها؟ ألنا الأمان والحج الشعبي لا أمان له؟ ألنا الأمان وحزب الله لا أمان له؟ ألنا الأمان والجمهورية الإسلامية لا أمان لها؟ ألنا الأمان والقدس لا أمان لها؟ ألنا الأمان وشعب اليمن لا أمان له؟ ألنا الأمان وحرم السيدة زينب لا أمان له؟ أمان أمريكا اليوم هو نفسه أمان الشمر في ذلك اليوم. ولو هددونا بالسجن أو التجويع أو الحصار أو الحرب أو القتل فسنقول لهم: نحن أبناء ذلك الإمام الذي قال لابن زياد: أبي الموت تهددني يا ابن الطلقاء، ما علمت أن القتل لنا عادة وكرامتنا من الله الشهادة،
ولو خيرتنا أمريكا وإسرائيل والسعودية وكل الاستكبار العالمي بين أن نعيش معهم أغنياء أثرياء وبين أن نحيا مع الحسين وخط الحسين والولاية فقراء غرباء، فسنقول لهم قول الحسين عليه السلام: والله لا أعطيكم بيدي إعطاء الذليل ولا أقر لكم إقرار العبيد، ألا وإن الدعي ابن الدعي قد ركز بين اثنتين، بين السلة والذلة، وهيهات من الذلة.